السلام عليكم غزالات ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير بصحة جيدة يا رب. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو اليوم، مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد. فيديو اليوم البنات كما شفتوا في العنوان غادي نشارك معكم التقضيه الشهرية ديال اللحوم، وغادي نعمل لكم جولة في هذا المحل اللي كنتقدم منه ديال الجزار المغربي اللي كنتقدم منه انا. كنتمنى هذا الفيديو يكون مفيد لكم ويعجبكم. الى عجبكم ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، تخليو لي تعاليقكم. خليكم مع الفيديو وفرجه ممتعة. هنايا البنات عملت لكم جولة باش تشوفوا المحل ديال الجزاره شنو كيبيع هنايا في اسبانيا. هنايا كيبيع بزاف ديال الحاجات ديال المغرب، كيبيع الخضرة، كيبيع fruta، حتى هو كيبيع fruta، كيبيع الحاجات المواد ديال المدن اخرين ديال ال latinos وال romanos وديك الشيء الدول الاخرين، وكيبيع حتى الحاجات ديال المغرب. اي حاجة بغيتوها كيبيعها الجزار. كاين برارد، كاين الكسكاس، batidoras، tostadoras، اي حاجة، الطويجنات، هذه الحريره، ماكينة ديال العجين، بزاف ديال الحاجات كيبيع هنايا، الزريابي، ملاطي. مهم اي حاجة بغيتوها كيبيعها الجزار. شنو الاثمنه دابا؟ طلعوا بزاف. ومقالي ديال الحرشه، طويشنات، قصاعي، مهم اي حاجة. حاولت نخطف لكم هيدا دغيا دغيا مع راجلي كان معطل خصو يرجع للخدمة، قلت ضروري دغيا دغيا، قلت له زينة تتقدى لي وانا غادي نعمل لكم جولة خفيفة دغيا تشوفوا شنو كيبيع هاد الجزار هذا. وهنايا بغيت نشكر من كل وحده اللي خدات من وقتها وكتبت لي تعليق مزيون. شكرا بزاف البنات على الحب ديالكم وعلى الدعم ديالكم والتشجيع ديالكم، التعليق ديالكم اللي اكثر من رائعة. شكرا بزاف ليكم، فرحتوني وكتزيدوا تشجعوني باش ننزلكم اكثر. شكرا لكم بزاف البنات، شكرا شكرا. كلمة شكر قليله في حقكم والله الا شجعتوني في هذا الفيديو هذا باش ننزلكم دغيا. وكتبوا لي البنات اي فيديو بغيتوه غادي نشاركو معكم. وبزاف د البنات كتبوا لي باش نشارك معكم التقسيم ديال الميزانية اللي كنعمل انا. ان شاء الله الشهر اللي ماجي غادي نقسم. دابا نتوما عارفين الشهر هذا داز، يعني قسمت الميزانية وكاين اللي مشى وكاين اللي باقي، ومن بعد غادي نشارك معكم ان شاء الله. كنتمنى تعجبكم وتستافدوا ولو بشي حاجة كيف ما قلت لكم. هنايا غادي نخليكم مع الجولة ومن بعد غادي ندوز نشارك معكم التقضيه ديالي. هنايا غادي نشارك معكم التقضيه ديالي ديال اللحوم. هانتوما غادي نخويو ميكاس وغادي نبدا نشارك معكم. بالنسبة للتقضيه ديال الجزر البنات، شريت سميده تقريبا كل شهر كنشريها. شريت هاد المرة هاد حليمة هادي 7 الاورو 50 هيدا. المهم عندي نقول لكم الثمن عند هاد الحاجات اللي هادي. وشريت هاد الشعرية هادي الداري، هاد السفه، شعرية السفه هادي 2.50 اورو. هنايا تقدى لي راجلي وانا كنت كنصور، ما عقلتش شحال عنده هنايا. المهم انا وراجلي يعني عارفين، حيت راجلي cuisinier، عارفين شحال كناكلو، شحال كان يعني كنخلي راجلي شحال ما شرا لي هو هذاك. هنايا الزيتون، شوية الزيتون. عندي كفته هنايا، كنظن كيلو واقيلا، المهم كيلو ديال الكفتة واقيلا. اللحم عندي هنايا، اللحم جوج دجاجات، عندي هاد جوج دجاجات هنايا filetes، ما عرفتش شحال بالضبط عنده هنايا. وشريت شوية ديال الجنيحات، وشريت هاد mueslis هادو، هاد fritas، قيل والله ما نعرف شنو، fritas واقيلا. هاد fritas هادو شريتو مع واقيلا شي كيلو ونص عنده هنايا. صافي البنات، هادشي اللي شريت من الجزار، حيت باقي لي اتاي، باقي لي الفينو، باقي لي بزاف ديال الحاجات. الخميره نتوما شاركت معكم، يعني باقا عاد دوز لي. هادشي اللي كنشري من الجزار. العطريه كنجيبها من المغرب. وشريت هاد اللتشين هذا باش نعصرو، اذا نعمل به شي كيكة ولا شي حاجه، وصافي هادشي اللي كاين. الجزار ما كيعجبنيش نشري من عنده. نتوما انا عملت لكم جولة، نتوما شفتوا دابا هادشي، عاد تشوفوه في اخر الفيديو. صافي البنات، هادشي اللي كاين اللي تقديت. ما كنتقداش بزاف ديال الحاجات، عنده الخضره، عنده بزاف ديال الحاجات، ولكن نتوما شفتوا ما كنشريش انا، ما كتعجبنيش هادي ديال الجزار بزاف، حيت ما كدوز لي شي واحد المدة دغيا كتبدا تخسر لي، علاش ما كنشريهاش. ونسيت القزبر، هادشي اللي نسيت. نعناع عندي، الربيع كيجيبوا لي راجلي. صافي هادشي اللي كاين. جبت هاد الثلاثة د اللتشينات نتوما شفتوا، وصافي هادشي اللي كاين. غادي نحيد هادشي وغادي نردو في بلاصتو، ومن بعد غادي هنا البنات غادي نقول لكم وصلنا لاخر الفيديو. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. كنتمنى هذا الفيديو يكون مفيد لكم وتستافدوا ولو بشي حاجه. الا كيعجبكم هاد الانواع ديال الفيديوهات ما تنساوش تخليوها لي في التعاليق. ومرة اخرى غادي نشكركم، شكرا بزاف على الدعم ديالكم، على الحب ديالكم، على التعاليق مزيونه. واللي اول مرة كتشاهد القناة كنقول لها مرحبا اختي، اشترك في القناة، تفعل الجرس باش توصل دائما بالجديد ديالي. هنا غادي نخليكم، غادي نقول لكم السلام عليكم والى فيديو القادم ان شاء الله.